بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس الخامس: الأرقام المجموعة الثانية من 6 إلى 10. نحن درسنا في درس الماضي الأرقام، أي المجموعة الأولى من الأرقام، وهي من 1 إلى 5، واليوم سندرس من 6 إلى 10. انظر واستمع وأعد: 6 7 8 9 10. ويمكنك أن تقول 6 7 8 9 10. دجاجة معروفة، مرغي. سلوى، المن والسلوى، فسلوى بتير. زميل، الذي يزاملك يصاحبك في الدراسة، زميل. طريق، جسم. كم هذا؟ 6 7 8 9 10. وكم هذه؟ 6 7 8 9 10. التدريبات: انظر واستمع وأعد. أولا انظر وقل الرقم الصحيح. ما هو الرقم الصحيح؟ فأنت قله. مثلا في الصورة الأولى نحن يمكن أن نقول 6، في الصورة الثانية 9، وفي الصورة الثالثة 7، وفي الصورة الرابعة 10، وفي الصورة الأخيرة 8. صل بين الأرقام والصور. هذا تدريب آخر. التدريب الثاني: صل بين الأرقام والصور. ها هنا ترون هنا رقم مكتوب 7، ف7 ما هو؟ هنا في صور تبحث عن 7 هنا سلوى تحت موجودة، وهكذا 6 مكتوب 6، ف6 دجاجات فوق في الصورة الأولى، وهكذا توصل بين الصورة وبين الرقم. صل بين الصورتين المناسبتين. صورتان مناسبتان، يعني بعض الصور من اليمين وبعض الأخرى من الشمال. فمثلا هنا 8 وهنا 6، فهذه ليستا صورتان مناسبتان. ثم 10 و7 أيضا ليستا صورتان مناسبتان، وهكذا. ولكن 9 و9 صورتان مناسبتان. لون الرقم الصحيح. أولا تعد هذه الطيور، مثلا 1 2 3 4 5 6 7، فهي 7. أنت يجب أن تلون رقم 7 وتترك رقم 8 دون أي تلوين. ثم بعد ذلك أولا تعد هذه البطون أو الظهور، لا أعلم، 1 2 3 4 5، إذن هي 10، فأنت تلون رقم 10 وتترك رقم 7. نفس الشيء في الصورة التي تليها، فيها 8 زملاء، فأنت تلون رقم 8 وتترك رقم 6، وهكذا في الباقي. استمع وضع الأرقام. جيد. إذا قلت لك طماطم، أو إذا قلت لك الصورة الرابعة، فأنت تضع تحت طماطم رقم 4. وإذا قلت لك يدين، فأنت تضع تحت اليدين رقم 8،
وهكذا. دال، الكلمات التي تأتي في بدايتها حرف الدال، مثلا دراجة، دار، ديك، دكان. دراجة سايكل، ودار بيت، ديك مرغى، دكان دكان. أولا حرف الدال مكتوب حتى تعرف كيف يكتب، ثم أنت تدرب بنفسك على الكتابة وتمرر القلم على هذه النقاط، وأخيرا تكتبها مرة أخرى في السطر الأخير. ونفس الشيء ذال، ذقن، ذهب، ذئب، ذبابة. ذقن بمعنى ठोड़ी، وذهب सोना، ذئب भेड़िया، ذبابة مكي. حرف الذال كيف يكتب؟ هذا شكله. كيف يمكنك أن تكتب؟ هذا هو. وأخيرا تكتبه بنفسك، تتدرب عليه.